بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بكم في قناتي مطبخ تيستي بيتي. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ تعالي نعمل طاجن ورق عنب من بتاع رمضان وعزومات رمضان. هنجرب فيه نوعين من الانواع المفرزه، هنجرب بسمه وهنجرب جافريكس. هنجرب مع بعض مكنه لف ورق العنب واقولك ازاي تستخدميها وتطلع معاكي محشي ورق العنب كانك شارياه ملفوف جاهز. ولو لسه ما بتعرفيش تلفيه على ايدك هقولك طريقه سهله وبسيطه تلفي بيها ورق العنب على ايدك ويطلع احلى من المكنه كمان. احلى طاجن ورق عنب لرمضان وعزومات رمضان. انا جبت نوعين اللي بحبهم في الخضار المفرز، بجيب بسمه، لو ما لقيتهاش بجيب جافريكس. الكيس ربع كيلو، مكتوب عليه من ورا ازاي تفكيه من التجميد. انت بتخرجيه من الفريزر لما التلج بيفك منه خالص بتحطيه في ميه دافيه. والكيس زي ما قلت لك ربع كيلو. الكيس بتاع جافريكس برضو ربع كيلو، مكتوب عليه من ورا برضو طريقه فكه من التجميد. بتطلعيه من الفريزر وبتسيبيه يفك خالص وتحطيه في ميه سخنه. والنوعين ممنوع ان انت تفكيهم من التجميد وترجعي تجمديهم تاني. هنفتح بقى كل كيس ونشوف التغليفه بتاعته من جوه عامله ازاي. هما الاتنين المفروض بيتحطوا في ميه سخنه، فانا جبت بولتين كده فيهم ميه سخنه. البوله الشفافه دي هحط فيها بسمه والملونه دي هحط فيها جافريكس. فتحت كيس بسمه لقيت جوه الكيس الملون في كيس شفاف محطوط فيه ورق العنب على طول. هفتحه بقى ونحطه في ميه سخنه يكمل فك، لانه ما كانش فك كله من التلج، كان لسه فيه شويه تلج. وده كيس جافريكس. فتحت الكيس كده لقيت كيس شفاف وجوه الكيس فيه طبق فويل محطوط فيه ورق العنب. ولما فتحت الكيس لقيت ان ورق العنب كمان ملفوف في ورقه ستريتش. فتغليفه جافريكس بصراحه احلى بكتير من تغليفه بسمه. هوريكي بقى الفرق بين الورقة كده من شكلها. ورقة بسمة لقيتها غامقة ومعرقة، يعني عروقها تخينة شوية وغامقة وخشنة قوي عن ورقة جافريكس. شايفة الورقة عاملة ازاي؟ لونها غامق وعروقها تخينة. ورقة جافريكس فاتحة شوية وناعمة، مش ناعمة قوي بس أنعم بكتير من ورقة بسمة، واللون فاتح والعروق فيها مش تخينة زي العروق في بسمة. أنا عمالة أقلب كده يمكن ألاقي، بس يمكن اللي على الوش بس هي اللي كده، لقيت الورق كله نفس الشكل. ورقة بسمة الغامقة الخشنة دي، وورقة جافريكس أنعم شوية وأفتح والعروق فيها مش كتير. هنسيبهم بقى يفكوا من التجميد ونروح نعمل الخلطة بتاعة المحشي. طاسة على النار كده وهنحط فيها ربع كوباية زيت ومعلقة سمنة كبيرة، وانزلي بالبصل. حطي بصل كتير للمحشي. ولما البصل بيلون أنا بحب المحشي ورق العنب أحمر له البصلة شوية، بخلي لونها يغمق وبحط عليها نص معلقة توم مفروم. التوم بقى ما بخليهوش يلون خالص، أول ما ريحته تطلع كده وتشمي ريحة التوم تنزلي على طول بالصلصه. انا حطيت هنا كيلو طماطم مضروبه في الخلاط فريش، ما بحطلوش صلصه جاهزه. الصلصه الفريش احلى بكتير في المحشي. بتاخد غلوتين كده وانزل عليها بالتوابل. بحط عود قرفه سيجار، ورقتين لوري، نص معلقه كزبره، نص معلقه كمون، رشه خفيفه خالص من جوز الطيب بتدي ريحه حلوه جدا في المحشي. وبحط كمان رشه من 7 بهارات، حوالي ربع معلقه كده من ال7 بهارات. فلفل ابيض بقى او فلفل اسود حسب اللي عندك. وبقلب التوابل عشان تدخل في الصلصة، وبعد كده اظبطي الملح على حسب ذوقك. غطيها بقى وسيبيها تتسبك خالص. بنعرف ازاي انها اتسبكت؟ هتلاقي الزيت بتاع الصلصة طلع على الوش كده، شايفة في الجناب هتلاقي الزيت ظاهر كده، هي اتسبكت خلاص. بحب احط شوية خضرة يغلوا مع القوطة كده شوية قبل ما انزل بالرز. بعد كده بحط الرز واطفيه، ما بقلبش الرز على النار وهي مفتوحة. بقلب الرز بقى يدخل في الصلصة كده، وبلم التوابل اللي احنا حطيناها، القرفة والورق اللوري. وقبل المحشي على طول بحط نص الخضرة التاني، بحطه فريش بقى كده عشان يبقى ظاهر معايا في المحشي. بحط رشة زيت على البارد وخلاص كده الخلطة بتاعتي جاهزة. هنبدأ بقى نلف. أنا طلعت الورق من المية ولسه برضو زي ما هو، ورقة جافريكس فاتحة وورقة بسمة غامقة. أنا معلماهم كده. هنلفهم في الطاجن ده، هقسم الطاجن بالنص وهلف نصه بسمة والنص التاني من جافريكس. هبطن بقى الطاجن من تحت كده بشرايح من البطاطس والبصل عشان ما يلزقش. وهلف ورقة جافريكس على مكنة لف ورق العنب. بتحطي الورقة على ظهرها، بتخلي ظهرها الخشن اللي فوق، وبتحطي الرز وتكبسي بإيدك كده الرز في الورقة وتسحبي الحتة البلاستيك دي، بتطلع معاكي صباع ورق العنب. انت بتتحكمي في الصباع في حجمه من كمية الرز اللي بتحطيها. عايزاه صغير، عايزاه رفيع، حطي حبة رز صغيرين. عايزاه كبير وتخين، حطي معلقة رز حلوة كده. بتضغطي الرز ينزل في المكنة والورقة تنزل في المكنة، وتطبقي حروف الورقة عليها. لمي الحروف كده كأنك هتلفيه على ايدك، واسحبي البلاستيك مرة واحدة، هيطلع معاكي الصباع مظبوط جدا. واظبطي الحجم بقى حسب ما انت عايزة. هلف بسمة على ايدي، ورقة بسمة هلفها على ايدي برضو، بحطها على ايدي كده على ظهرها. طبقي الجوانب بتاعتها عليها، اي جوانب تقابلك كده مفرودة طبقيها، وشدي بايدك ولفي صباع ورق العنب. انت على ايدك هتتحكمي فيه كمان اكتر من المكنة.
شايفة طالع معاكي مظبوط اكتر من بتاع المكنة كمان. هلف النص ده من ورقة بسمة وهلف النص ده من ورقة جيفريكس. انا لميتهم تاني ورشيت ملح وفلفل على البطاطس لاني ما كنتش حطيت ملح وفلفل. وحطي كمان رشة زيت عشان ما يلزقش منك في الطاجن. هكمل بقى لفة على ايدي، دي الورقة بتاعت بسمة بلفها على ايدي كده، وهلف ورقة جيفريكس على مكنة لف ورق العنب. اللف على ايدك لو اتمرنتي عليه اسهل بكتير كمان وما بياخدش وقت زي المكنة، مقفول من الناحيتين ومظبوط. انا هنا خلصت لف ده الطاجن ورق العنب، برضو لسه ورقة جيفريكس فاتحة انا معلماها كده بلونها، ورقة بسمة الغامقة دي في النص التاني. وعشان اللون ما يختلفش بعد التسوية انا هعلم كل نص بحاجة. هحط هنا على النص بتاع بسمة هحط فصوص من الثوم، وعلى النص بتاع جيفريكس حطيت شرايح ليمون. بحط نص كوباية عصير ليمون، وحطي بقى الشوربة المغلية بتاعتك لحد ما تشوفيها كده من اول سطر ورق عنب. هحطها بقى على نار البوتاجاز من فوق يغلي غلوتين كده، وبنزله يكمل تسوية في الفرن. تسوية ورق العنب في الفرن احلى بكتير من تسويته على النار من فوق، بيطلع دايب معاكي ومستوي حلو قوي. لميت شرايح الليمون والثوم اهو، وتعالي بقى نشوف كل نوع منهم بعد التسوية عامل ايه. دي ورقة جيفريكس، الورقة ناعمة وطرية جدا مستوية قوي، والرز من جواها مستوي. ودي ورقة بسمة يعني حلوة برضو طعمها بعد التسوية، بس شايفة المشكلة بتاعتها العروق بتاعتها التخينة دي، العروق بتاعتها كتيرة قوي وتخينة مش بتستوي. الجيفريكس في ورق العنب طلع احلى بكتير من بسمة، انا على طول بختار بسمة ولو ما لقيتهاش بجيب جيفريكس، بس لا جيفريكس في ورق العنب بصراحة طلع احلى بكتير من اول التغليف لحد الطعم في الاخر. ده المحشي اللي انا لفاه على ايدي، شايفه جميل ازاي. كنت عامله كمان معاه كوسه وفلفل، انا بعمل ورق العنب لوحده او ممكن اعمل جنبه كوسه وفلفل. وده ورق العنب اللي ملفوف على المكنه، حلو برضو يا بنات لو واحده ما بتعرفش تلف على ايدها المكنه دي هتنفعها جدا. يا رب الفيديو يكون عجبك النهارده وطلعت منه بفكره او بمعلومه بسيطه. لو عندك انواع تاني من الخضار المجمد بتستخدميها وبتعجبك اكتبي لي في الكومنتات، وما تنسينيش بقى باللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس للقناه لو محتوى قناتي بيعجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.